تعرف إن في نبي من الأنبياء لا زال حي إلى يومك هذا غير عيسى بن مريم؟ يقال بأن هذا النبي لا زال حي إلى يومنا هذا، وفي أقوال ثانية بأن أول بشر يموت خارج الأرض، يعني في سماء من السماوات. هذا الشخص هو أول نبي أرسله الله سبحانه وتعالى لقومه، بس مو عشان إن قومه كفار، الأمر كان مختلف تماما، لأن قومه كانوا عصابة، كانوا مجاهرين بالمعاصي، كانوا موحدين لكنهم المجاهرين بالمعاصي. فكان هذا النبي هو أول مصلح على وجه الأرض، حارب الفساد وأمر بالمعروف ونهى عن المنكر، يعني ما جاء عشان يحارب الشرك أو يحارب الكفر، جاء عشان يحارب المجاهرة بالمعاصي، أمر لا يستهان به أبدا. إذا جاهرت بالمعصية أن تعتبر مفسد والعياذ بالله. كلنا نعرف هذا النبي ونعرف اسمه، لكن ما نعرف المعلومات هذه أبدا. المعلومات اللي لقيتها جدا بسيطة، لكني سردتها لكم بقصة مفهومة وتقدر إنك تستوعبها. قصة اليوم عن إدريس عليه السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله وبياكم، وجعل الجنة مأوانا ومأواكم ومثوانا ومثواكم يا رب العالمين. قبل ما نبدأ في شيء مهم جدا لازم نعرفه، وهو الفرق بين الصالح والمصلح والفاسد والمفسد، لأن بينهم فروق كبيرة جدا. خليني أوضح لك. الحين الصالح هو اللي يحاول يصلح نفسه ويتقي الله سبحانه وتعالى ويصلح نفسه ويحاول تطبيق أوامر الله ما استطاع، يسويها على الوجه اللي طلبها الله سبحانه وتعالى منه. أما المحرمات فيجتنبها قدر المستطاع. هذا الشخص يسمى شخص صالح. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، يعني حالهم حال نفسهم كذا. أما المصلح فهو مرحلة ثانية جدا من الإيمان، يعني مرحلة خلونا نقول يعني قريبة جدا من الأنبياء. فهو الشخص اللي صالح في ذاته ويحاول بقدر المستطاع أن يصلح المجتمع، فيعلم الناس الخير وينهاهم عن الشر. وهذه الوظيفة تعتبر من الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى، وهي وظيفة الأنبياء. والله سبحانه وتعالى يقول: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله. الصالح يسعى لإصلاح نفسه، أما المصلح فأمره مختلف تماما، فهو يسعى لإصلاح نفسه وغيره من أفراد المجتمع. الحين عرفنا الفرق بين الصالح والمصلح. أما الفرق بين الفاسد والمفسد، فالفاسد هو فاسد مع نفسه، مستتر عن الناس، يعني ما له مال كلام الناس، سواء كان كافر أم عاصي أم مرتكب للكبائر، بس مستتر ما يشتي واحد يتدخل في حياته. أما المفسد فهو أخو الشيطان، لأن المفسد يسعى لإفساد وتدمير مجتمعه، وهو نقيض المصلح، لأنه بين المصلح والمفسد عداوة أبدية. كل هذه الحروب اللي نشوفها على وجه الأرض والقتال والعداوة الشديدة تكون بين المصلح والمفسد، واللي هم يمثلون الشر والخير. المصلحين هم ورثة الأنبياء، أما المفسدين فهم أتباع إبليس. ما يقدر أحد يحط رأسه كذا على المخدة إلين يفسد المجتمع. هذه وظيفته في الحياة. الحين أتمنى أني وضحت لكم الصورة بشكل سريع. قبل ما نبدأ قصة اليوم لازم أقص لكم قصة بسيطة، وهي التقاء النبي محمد صلى الله عليه وسلم بإدريس عليه السلام، واللي كان التقاء في السماء عندما أسري بالنبي صلى الله عليه وسلم بحادثة الإسراء والمعراج. يوم أسري بالنبي صلى الله عليه وسلم وصل جبريل والنبي صلى الله عليه وسلم للسماء الرابعة، فملائكة السماء سألوا: من هذا؟ قيل للملائكة: جبريل ومعي محمد. ففتحت السماء الرابعة، فدخل جبريل عليه السلام والنبي صلى الله عليه وسلم للسماء الرابعة. والمفاجأة إنهم شافوا رجل، فقال جبريل للنبي صلى الله عليه وسلم: هذا إدريس رفعه الله مكانا عليا. فليش رفعه الله هذا المكان العالي، مع إنها القليل جدا منا يعرف قصة إدريس عليه السلام؟ لا تنسى تتابعني على كل السوشيال ميديا. بدون ما نطول، بسم الله نبدأ. طبعا زي ما قلنا من قبل أن بعد آدم عليه السلام ما بقي في الأرض إلا نسلين فقط، وهم نسل شيث واللي هو النسل الصالح، ونسل قابيل واللي هو النسل السيء. كانوا نسل سيء لكنهم كانوا على التوحيد، وكانوا يعبدون الله سبحانه وتعالى، ما كان الشرك موجود أبدا.
سالفة إن في شيء يعبد من دون الله أعوذ بالله ما توصل. يعني المشرك بالله والكافر شخص مو بعاقل، يعني أشبه بالحيوان مثلا أو شيء. بس اللي قدر عليه إبليس إنه يتمثل لنسل قابيل ويعلمهم بعض المعاصي والفواحش. بس هذا ما اكتفى إبليس بهذا، ما اكتفى بنسل قابيل فقط. مسألة إنه يفسد نسل قابيل ما كانت كافية بالنسبة له. كل ما حاول إبليس إفساد نسل شيث باءت بالفشل، لأن نسل شيث كان مليء بالمصلحين وأكثر تمسك والتزام بالأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. نهوا عن هذا الأمر ما استطاع فيهم إبليس أبدا. كل ما تمثل لهم إبليس يعلمهم شيء قاموا المصلحين في نسل شيث ونهوا عن هذا الأمر أبدا، أمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر، نصحوا الناس كلهم. فحس إبليس بالفشل الذريع، حس إنه ما له فائدة أبدا. ففي يوم من الأيام جلس إبليس يفكر في ضوء القمر. كان يفكر بفكرة في نفسه، كيف أسوق نسل شيث للعصيان، كيف أسوق نسل شيث إلى عصيان الله سبحانه وتعالى. هذه وظيفتي، لابد أن أجلس أفكر. فلاحظ يعني عارفين كيف يجيبون رأس الرجل. هنا كأنها الفكرة دخلت في رأس إبليس. أنا عرفت إيش الخطة، أنا عرفت إيش اللي المفروض أسويه. لابد أني أرجع لنظام الوسوسة، نرجع للمدرسة القديمة، لا أتمثل ولا شيء، أروح بس أوسوس لبعض رجال نسل شيث. وكان لوسوسة إبليس أثر فعلي. حصلت أول حادثة زنا في تاريخ البشرية بين نسل شيث وبين نسل قابيل. فكر أن إبليس وقف هنا، ما وقف إبليس أبدا. استخدم النساء استخدام أعمق من كذا، استخدمهم في تمييع أي معصية وذنب في نسل شيث. فصار النساء يدخلون المعاصي في نسل شيث، حتى قل المصلحين في نسل شيث، وكثر المجاهرون بالمعاصي فيهم، إلين كثر المفسدين وقاموا يحاربون المصلحين في المجتمع، بل قتلوهم وشردوهم. يعني وصل الحال لهذه المرحلة، مات ضمير أغلب الناس، وصارت المعاصي في كل مكان تشوفها من دون ما حد يقدر يمد يده أو يفتح فمه أو حتى ينكر. واستمرت البشرية على هذا الحال، والوضع في كل يوم يزيد، إلين في يوم من الأيام ولد مولود في بابل. هذا المولود ما كان إنسان عادي، هذا المولود كبر وترعرع في بابل، إلين أصبح رجل طويل القامة غليظ العظام نحيف الجسم، يعني ما في شحم، وكان كثيف اللحية هادئ الصوت، وإذا مشى ينظر لخطواته ويعتقد بأن هذا الرجل هو أول من خط بالقلم ودون الصحبة. يقال بأن هذا الرجل هو أول من خاط الثياب ولبسها. فكان في ذلك العهد البشر تلبس الجلود، يعني كان عنده علم ما كان عند غيره. وكان هذا الرجل مو رجل عادي، كان رجل مصلح، وكان من المصلحين. كان مو عاجبه سالفة المجاهرة بالمعاصي، كان في قلبه مثل الحرقة كذا على الدين وعلى الحق، وكيف أنها تنتهك محارم الله سبحانه وتعالى في كل مكان، ولا في أي أحد يقدر يفتح فمه. فعليا هذا الرجل ما كان عادي أبدا، لأنه كان نبي من أنبياء الله سبحانه وتعالى، وهو نبي الله إدريس عليه السلام. هذا النبي كان عابدا من العباد في وقت كانوا الناس بعيدين كل البعد عن العبادة وعن الحق، كانوا مليانين بالمعاصي، تبرج وزنا وحفلات وخمور، كل المعاصي اللي ممكن تتخيلها كانت موجودة. وهذا الرجل في آخر الليل يصلي ويدعو الله. بدأ إدريس عليه السلام ينصح من حوله من الناس، ويحاول يصلح بقدر المستطاع من حوله، وفعلا نجح في تغيير من حوله. فبدأ التغيير يوضح عليهم. بدأت هذه الدائرة اللي حوله تتوسع أكثر وأكثر، إلى درجة أن الناس صاروا يحبونه ويحبون الجلوس. وبدأ اسم إدريس عليه السلام ينتشر في كل مكان، ووصل تأثير إدريس عليه السلام في جميع أنحاء الأرض. وبدأ ينصح الناس بشكل واضح وعلني، ويوجههم للحق، ويعلمهم بأن مجاهرتهم للمعاصي وتحديهم لله سبحانه وتعالى ما هو إلا خسارة في الدنيا والآخرة. والله سبحانه وتعالى ما راح يضره ارتكابك للمعاصي، ولا راح تنفعه عبادته، إنما هي أعمالنا الله سبحانه وتعالى سيحصيها لنا يوم القيامة. وكل اللي قاعد تسويه
وتجنيه أنت الحين يكون لك يوم القيامة. الله سبحانه وتعالى هو القاهر فوق عباده. فتغيرت حياة الكثير والكثير في جميع أنحاء الأرض، تغيرت حياتهم من حياة غير أخلاقية مليانة بالفواحش والمعاصي إلى حياة مليانة بالعبادة والقرب من الله سبحانه وتعالى والطمأنينة. بس في مجموعة من الناس فعليا سيطر عليهم الشيطان، سيطر عليهم بالمعاصي وحب الآثام والزنا والشهوات. فمن بعض التجار والناس اللي دخلوا في المعاصي ويتعمقوا فيها مثل بايعين الخمور وبايعين الهوى وغيرهم من الناس اللي في نفس هذا المجال، لاحظوا بأن الزباين بدأوا ينقصون. كان شغلنا حريقة زمان، إيش اللي قاعد يصير؟ صرنا نقيم الأعياد وما صار في أحد يجي، صرنا نوزع الخمور عشان نعلن لمحلنا وما صار في أحد يجي. إيش اللي قاعد يصير؟ نوزع النساء ببلاش يا رجل، تعال بس، ما في أحد جالس يستجيب إلا قليل. لاحظوا إن في تأثير خارجي قاعد يصير، وبدأون يدورون يمين ويسار وإبليس معهم، إلين عرفوا بأن المصلحين من جديد وعلى رأسهم نبي الله إدريس عليه السلام. كأن في واحد مسك بلكة ورماها في وجوههم فجن جنونهم، وبدأون يشوهين صورة إدريس وأصحابه. هذولا مصلحين؟ لا، مو مصلحين، هذولا متشددين، هم يريدون أن يحرموكم من الأشياء اللي تستمتعون فيها، يريدون فقط يحصرونكم في دائرة ويخربون حياتكم. أنت تفكر إن الله سبحانه وتعالى بيعاقبك بهذا الكأس أو بهذه البنت؟ اصبر، أنا أجيب لك أدلة من نصوص شيث. شوفوا هذه الصحف التي أنزلت على شيث، يستدلون بآيات استدلال خاطئ إلين يطلعون الشيء اللي هم يبغونه عشان يبررون لأنفسهم، وعشان بس يطلعون أن إدريس وأصحابه فقط ناس متشددين. قاموا ناس من بين هذه الفئة الضالة ويطلعون أدلة بأن إدريس وأصحابه كلهم كفار ما هم مصلحين. أنتم بس مخدوعين. إدريس هذا واجب علينا حربه والقضاء عليه تماما. فجيشوا هذول المفسدين الجيوش الكبيرة جدا بنية إنهم يقضون على إدريس والمصلحين. وكانوا قليل. إدريس أثر على كثير من الناس، إدريس أثر على كثير من الناس، لكنهم مو بالأعداد الحالية. أنت تتكلم على الأرض كاملة، كل اللي في الأرض. وهنا انقسموا العلماء على قولين. قال بعضهم بأن إدريس عليه السلام شرع الله سبحانه وتعالى له الجهاد ضدهم، فأمره الله سبحانه وتعالى بأنه يقاتلهم بقدر المستطاع، وإنه بفعلهم هذا وقتالهم لنبي الله قد كفروا. فجهز إدريس عليه السلام جيوشه وتوكل على الله سبحانه وتعالى وقاتلهم قتال شديد. وراح نرجع لتكملة القتال الشديد اللي حصل. لكن خلوني أقول لكم القول الثاني، وهو القول الأرجح. القول الثاني بأن إدريس عليه السلام ما قاتل ولا شيء، والله سبحانه وتعالى ما شرع عليه القتال، وأن الله سبحانه وتعالى أمره بتوصيل الرسالة، لأن هذول القوم ما كفروا ولا أشركوا بالله سبحانه وتعالى، هم فقط مفسدين ضلهم الشيطان، بس إنهم لا زالوا موحدين. فكان ما عند إدريس عليه السلام إلا خيار واحد، إنه يهاجر من بابل وينتقل إلى منطقة ثانية ويستمر في النصح والدعوة بعيدا عنهم، واللي يبغى يحضر مجالس إدريس عليه السلام يهاجر. وفعلا هذا اللي حصل. هاجر إدريس عليه السلام وهاجر المصلحين، استمر في نصح الناس فترة من الزمن طويلة. تخيل كل مرة ينصح واحد له أجر عمله. تخيل إنك علمت شخص دعاء واحد، كل مرة هذا الشخص يدعو بهذا الدعاء لك أجر مثل أجره. كيف لك بأجور إدريس عليه السلام؟ استمر في دعوته حتى في يوم من الأيام حصل حدث عجيب، أوحى الله سبحانه وتعالى له بخبر جدا مفرح. وفي هذا الخبر قال له الله سبحانه وتعالى: إني أرفع لك كل يوم مثل جميع عمل بني آدم. يا الله، تخيل الأجور يا رجل. من كثر من اهتدى على يد إدريس عليه السلام صار في اليوم الواحد له أجر جميع من في الأرض، من كثرة الناس اللي اهتدوا على يدهم، من كثرة الناس اللي اهتدوا على يديه. المهم إن إدريس فرح فرح شديد، وازداد حماسه وازداد من الأعمال الصالحة. صار كل يوم يفرح بأنه لا زال حي،
اجتهد في الدعوة وكثف أعماله في الدنيا حتى يلاقي الله في أعلى المنازل، كانت هذه نيته. يا رجل تخيل في اليوم الواحد أنها تنزل لك أعمال من في الأرض كلها، يا شيء عظيم جدا. شوفوا أجر الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى، أجور عظيمة يا رجل. أما سالفة موت إدريس عليه السلام ففيها قولان. تتذكرون لما خرجوا يقاتلون إدريس عليه السلام، يقول بعض أهل العلم قالوا بأن الله سبحانه وتعالى رفعه كما رفع عيسى عليه السلام، رفعه الله سبحانه وتعالى حي، رفعه إلى السماء الرابعة، وإن إدريس عليه السلام لا زال حي إلى يومك هذا. وهذا قول مجاهد، والعلم عند الله سبحانه وتعالى. أما القول الثاني وهو القول الأرجح، وهو قول ابن عباس رضي الله عنه. فابن عباس رضي الله عنه في يوم من الأيام سأل حبر من الأحبار، سأل حبر من أحبار بني إسرائيل، سأل عن تفسير آية ورفعناه مكانا عليا. يعني كان ابن عباس يسأل هذا الحبر عن تفسير هذه الآية، يقول إن في يوم من الأيام تمنى إدريس عليه السلام بأن يعرف كم باقي له على وجه الأرض، كم باقي له من حياته. كان يتمنى من الله سبحانه وتعالى بأنه يرفع منزلته. فكان لإدريس ملك من الملائكة وكله الله سبحانه وتعالى ليكون خليل إدريس، يعني صاحب إدريس. ففي يوم من الأيام التقى إدريس عليه السلام بهذا الملك، سأل إدريس عليه السلام هذا الملك، قال له إن الله سبحانه وتعالى أوحى إلي بأنه يرفع لي في كل يوم مثل عمل بني آدم، فأنا عندي طلب، اسأل لي ملك الموت كم باقي لي من حياتي، أنا أبي أعرف كم باقي لي من حياتي عشان أزداد من العمل. فوافق هذا الملك، وبأمر من الله سبحانه وتعالى أخذ إدريس معه وأسري بهما إلى السماء، ارتفع في السماوات. وهنا أوحى الله سبحانه وتعالى لملك الموت بأنه يقبض روح إدريس عليه السلام في السماء الرابعة، وملك الموت ما يعلم الغيب، استغرب وذهب بأمر من الله سبحانه وتعالى يفكر إن إدريس هو في الأرض، فكيف الله سبحانه وتعالى يأمرني بأن أقبض إدريس عليه السلام في السماء الرابعة؟ معنى إدريس في الأرض. فجأة إلا هذا الملك اللي هو خليل إدريس في السماء. فالملك هذا أول ما شاف ملك الموت، هم كانوا قاصدين أصلا، سأله مباشرة يا ملك الموت كم باقي من عمر إدريس عليه السلام؟ تعجب ملك الموت فقال ملك الموت إنك تسألني عن رجل ما بقي من عمره إلا طرفة عين. فنظر خليل إدريس إلى تحت جناحه إلا بإدريس قد فاضت روحه وهو لا يشعر. قبضت روح إدريس عليه السلام وهو في السماء الرابعة. وهذه القصة اللي قالها هذا الحبر لابن عباس. فالله سبحانه وتعالى أعلم عن نهاية إدريس عليه السلام، هل مات فعليا أم لا زال حي في السماء الرابعة، وأن الله سبحانه وتعالى رفعه كما رفع عيسى عليه السلام. بس ما انتهت القصة هنا. بعدما توفي إدريس عليه السلام أو رفع إلى السماء، بقي وراءه طلابه اللي كانوا على نفس سبيله، اللي كانوا مصلحين وكانوا يحبون الخير للمجتمع وكانوا من العباد الصالحين. اجتمع الناس على حبهم، وخاصة 5 من أصحاب إدريس عليه السلام، الطلاب اللي هم ود وسواع ويغوث ويعوق ونسراء. كانوا جميع البشر مجتمعين على حب هذول الصالحين ال5، يحبونهم حب شديد، كانوا يحضرون لهم جلساتهم ويستمعون لمحاضراتهم. بس ما كانوا يعرفوا هذول ال5 إنه بعد موتهم بتكون أعظم فتنة في تاريخ البشرية. إلين هنا وصلنا إلى نهاية قصة اليوم اللي هي قصة إدريس عليه السلام. إن شاء الله في القصص الجاية بنحكي قصة نوح عليه السلام وكيف بدأ أول شرك في تاريخ البشرية. لا تنسوا تصلون على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وأشوفكم على خير وبتوحشوني. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.